يطول عمرك يا حبيبه قلبي، انت ابد شو حسبك يا قلبي يا ولو حبيبي. يا تيتا ليش عم تحكي هيك يا عمي؟ ما الناس لبعضها. حبيبه قلبي، من مين انت تقبريني؟ شو اسمك يا حبيبتي؟ انا فرح بنت فؤاد. انت تيتا شو اسمك؟ انا يا تيتا انا اسمي جيجي. جيجي ولا شو عامل بحالك هيك؟ شو رايح حفلة تنكرية؟ قربت تنحل الأربعة بعد الأخبار على الجديد.